السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. نتمنى تكونوا كاملين بخير. مرحبا بكم بلاصه جديده. قبل ما نبداو كنبغي نشكركم بزاف على التفاعل ديالكم، وشكرا حيت وصلتوني مليون مشترك. باقي ان شاء الله نوصلوا له. اليوم كيف ما شفتوا من العنوان جينا لواد القنار، لهاد البلاصه اللي شحال وانا خصني نزورها. بلاصه واعره بزاف. شحال كنقولوا انا خصني نجي ليله عمره ما كتب. اليوم عاد كتب وجينا في واحد النهار تبارك الله. الحراره كيف ما شفتوا معنا، الطريق طويله شويه من الداخله ديالو، من الطريق اللي كتجي تجيبها باش تدخل حتى لواد القنار طويله شي حاجه. اغلبيه الناس كيطلعوا في 207. انا دخلت بالطونوبيل، دخلت باللاتي عليا حتى وصلت لواحد البلاصه باركيت فيها وطلعت بحالي. دابا انا جبرتوني طالع مع واد القنار. مناظر رائعه. ما نكذبش عليكم، انا كيعجبني نجي دابا بحال هيدا يكونوا الوديان فيهم الماء، احسن ما نمشي شي مطاع فيها البحر ولا هذيك مواطع بحال هيدا يكونوا مخيرين تبارد. الماء انت طالع وانت كتجبر الاماكن احسن من اللي كنتي جبرتيهم من تحت. المهم بلاصه اكثر من رائعه، وكنشكركم بزاف على التفاعل ديالكم اللي كتفاعلوا معايا. واللي باقي متابونا شي تابونا، خليو شي لايك شي كومونتير واعر، وقولوا لي البلايص اللي نقدر نزورهم باش نمشي لهم ان شاء الله. يلا خليكم معايا، باقي كنكتشفوا هذا القنار شني فيه. ما عرفتش واش غنوصلوا حتى للراس ديالو ولا لا. المهم بقاو معايا باش نكتشفوها كامل ان شاء الله مع بعضنا، حيت اول مره هذه عندي. يلا انا طالعنا كنزيد نكتشف مواطع اخرين هنايا بحال هادشي اللي مورايا هنا. تبارك الله على ما هنايا الماء مخير. شني خصك غير تجي من الساعد، تجيب الشورت والتشاكيطه. خصك تعرف راسك باللي غادي تعوم صح بزز منك. ما كاينش لا ما نعومشي ولا بد. كاين بلايص خصك تدخل في وسط منهم، الماء يجيك نصك ولا هنا حتى لصدرك. ومن الاحسن اللي ماشي يجيب ماليطه معاه ولا شي حاجه، يجيب شي ميكا كبيره ويلويها في وسط منا باش هكذاك المسائل ديالك ما كتفزكش. الحوايج اللي عندك شي تليفون شي حاجه ما يتفزقولكش. هذا الشيء اللي خصك تعدل في بالك اذا كنتي ماجي لهاد القنار، باش تستمتع بهذه المنطقه الواعره وتستمتع بهذه المناظر الواعره بزاف. يلا خليكم معايا، باقي كنكتشفوا في هذه المنطقه، حيت كل ما كتزيد 10 20 كيلومتر وكتكتشف حاجه اخرى جديده. يلا
كل ما كتزيد تطلع كل ما كتكتشف العظمه ديال هذا المكان هذا. زعما شي حاجه خياليه، هي تقريبا بحال اقشر ولكن احسن منا بواحد 100% اخرى، حيتاش اقشر كتطلع الاغلبيه غير الطريق هيدا، هادي كتطلع بحال اللي كتطلع في وسط الماء. كاين المواطع اللي كتخلف في وسط الماء، كاين المواطع اللي كتخلف هيدا فوق الحجار وصافي. حق كل ما كتطلع كل ما سبحان الله كتجبر شي مناظر خياليه. غير شني هذا المكان هذا خصو واحد شويه د الاهتمام، بحال يعوضوا له دابا هيدا الطريق اللي طلع قدامه، يكونوا فيه المرافق العموميه بحال المراحيض المسائل، حيت هنا كتجبر الناس كتقضي الحاجه ديالها ما كاينش المراحيض غير مع الحجار مع هذيك. يعني تينا جايز والنسمه حاشاكم، كتكون جايز كتجبر النسمه كتجبر المهم الغائط قدامك. هادشي هذا شحال من واحد ما كيعجبوش، فلهذا خصهم ياخذوا بعين الاعتبار هادشي هذا ويعدوا المرافق العموميه كامله اللي كتصلح الاماكن بحال هيدا باش يزيدوا يشجعوا الناس يجيو لنا هنا، السياح الاجانب كل شيء. حيت دابا حنا ملي كتشوف التصاور ولا عاد تفرج الفيديو بحال ديالي ولا شي واحد عاد بان لك هاد الدنيا هادي جنه فوق الارض واعره. علاش؟ حيت اللي كيجي يصور كيصور غير الحاجه اللي مزيونه، ما كيصورش الخايب والمزيان، كيصور الاغلبيه غير الحاجه اللي واعره اللي ما جبيلو الفيديو ديالو واعر. وهي غير المعاناه باش توصل هنايا في الترونسبور ولا على رجلك، راه معاناه كبيره شويه. شحال من واحد يجي غيرجع في النص ديال الطريق غير باش توصلك الترونسبور دابا 207 ولا شي حاجه باش توصلك هاد البلاصه هادي، خصها لا الاقل واحد نص ساعه د المكانه عادك توصلك. وما كاينش دابا بحال نقولوا يكون اخر ما جيب واحد وما عرفش اول مره، ما كاينش شي بلايك اللي يوريو لك دوز من هنا دور على اليمين دور على الشمال، ما كاينين شي مره. انا بقيت طالع وكنسقسي كل ما كنجبر شي واحد اخر كنسقسيه حتى وصلت للبلاصه. كتخلي الطونوبير ديالك في القاع وكتكمل على رجلك، الساعه ما عندك فين تتلف فيه. ولكن هادشي كامل وكيستحق الزياره حيتاش منظر طبيعي خلاب واعر بزاف بزاف، كيستحق الزياره. وننصح اي واحد يجي يزورو، واخا هاد المعاناه هادي يستحق. يلا خليونا مع بعضنا باقي طالعين فوقي، وانا كنجهز هيدا عييت في العقبه شحال ما خلفت. ودعمونا باش نوصلوا 1000 مشترك قريبا ان شاء الله. يلا بيس. المهم دابا جبرتونا وصلنا الموطا فين كيخرج الماء اللي كيهود في هذا الواد هذا. المهم يبقى واحد الطلعه هيدا، ولكن كيقولوا من هنا كيخرج الماء. ما عرفتش واش كتسمعوني مزيان ولا لا. هو الماء مكلاصي تبارك الله. هو هنا راه الظهر ديالي مظلمه شويه والماء تبارك الله متلجين بحال الماء الزرقاء. هيدا كيكونوا الماء الزرقاء باردين متلجين. المهم ما عرفتش واش كتسمعوني ولا لا مزيان.
حيت والو ما قدرت نبقى واقف، الماء باردين مثلجين تما. بديت طالع بحالي هيدا الفوقي نفس الشيء، بحال اللي طالع لتحت بحال اللي طالع الفوقي. قال لك خصك شي مناظر واعره، خصك تزيد تطلع بزاف وتبات تما. انا ما خصنيش نبات، خصني نرجع غدا خدام ان شاء الله. المهم هنا نكونوا سالينا الفلوق ديالنا، نتمنى يكون في المستوى الاعجاب ديالكم. كاين بزاف فلوقات على هذا القناه، نتمنى نكون عدت فلوق واعر وينال الاعجاب ديالكم. ايوا تابونا اللي باقي متابوناش وفعل زر الجرس، خلي شي لايك وشي كومونتير باش نمشيو شي بلاصه اخرى ان شاء الله. وتهلاو في راسكم، نتلاقاو في فيديو جديد. يلا.